اهلا بيكم في فيديو جديد. اتمنى تكونوا لو انت مبتدئ في تربيه طيور الزينه او بتفكر تجيب طيور زينه علشان تربيها جوه البيت عندك، الفيديو ده هيكون مهم جدا بالنسبه لك، لان في الفيديو ده هعمل لك مقارنه بين 3 أو 4 انواع لطيور الزينه. هقول لك كل نوع مميزاته ايه وعيوبه ايه في التربيه جوه البيت، وانت في الاخر تقرر وتشوف انسب نوع طيور تربيه جوه البيت. عشان كده بنصحك تتابع الفيديو لاخر جزء فيه وتشوف الاربع انواع اللي هنتكلم عليهم في الفيديو دوت علشان تقدر تختار النوع المناسب ليك. وانواع الطيور ديت هتكون الروز او الفيشر والكوكتيل والزبرا فينيش وفي النهايه البادجي او الاسترو. وطبعا ممكن تستغرب ليه شلنا الكناري او مش حاطين الكناريا في القائمه بتاعتنا او في الفيديو بتاعنا، على الرغم من ان الكناريا من الطيور البارعه في التغريد وصوتها بيكون جميل جدا جدا، ولكن احنا استبعدنا الكناري لسبب هقول لك عليه في اخر الفيديو. مش هطول عليك في المقدمه، يلا بينا نبدا الفيديو. زي ما عرفنا في المقدمه ان في الفيديو ده هقول لك على 4 انواع لطيور الزينه نقدر نربيهم جوه المنزل، وهقول لك كل نوع مميزاته ايه وعيوبه ايه، ويلا نخش في الفيديو على طول. اول نوع هنبدا بيه هو الروز او الفيشر، طيور الحب. طيور الروز او الفيشر من الطيور اللي الوانها زاهيه جدا وجميله جدا وفيها طفرات تخطف العين من اول نظره. حجم العصفور بيكون حلو، طبعا هو من الببغاوات اللي تقدر تستمتع بالوانهم وبشكلهم الجميل. اكل الروز او الفيشر بيكون الفلارس، ده اساسي، حبوب اسمها فلارس بتكون شبه السمسم، والقفص بتاعه بيكون نوعا ما اكبر من بقيه الطيور اللي هنتكلم عنها ما عدا الكوكتيل بيكون اكبر. وهقول لك برضو كل ما نيجي عند نوع طيور هقول لك شكل القفص ايه. العصفور مناعته قويه، انتاجه متوسط، يعني مش صعب قوي اللي انت تنتج منه. مشكله العصفور دوت او البغبغاء دوت حاجه واحده بس، هي ان صوته عالي ومزعج. ممكن بعض الناس يعني يلاقوا ان صوت البغبغاء ده مزعج ليهم، فلو انت جايب جوز او اكتر هتلاقي الصوت عالي، خصوصا لو انتجوا عندك والعدد ابتدى يزيد، فساعتها هيكون الصوت ممكن مزعج بالنسبه لك. بياكل فلارس وبياكل لب، بياكل خضروات وبياكل فواكه. شكل العش بتاعه بيكون خشب، العش بيكون طولي اكتر من العرض، ممكن العش ده او العش ده، ولكن العش الطولي بيتأقلم فيه اكتر. مواد التعشيش بتاعه الروز او الفيشر، ومواد التعشيش دي هو اللي بيستخدمها الطائر لتجهيز العش بتاعه وبناء العش بتاعه علشان يبدا ينتج فيه النشاره او سعف الجريد القش. سن التزاوج او وقت اللي بيكون العصفور قادر فيه على التزاوج هو اعلى من 8 شهور، اقل من 8 شهور بيكون اسمه شبابات وبيكون لسه غير قادر على التزاوج. وطبعا سن التزاوج ده بيرجع لصحة الطيور اللي عندك ولاهتمامك بالتغذية. النوع الثاني اللي معانا هو طائر الكوكتيل او بغبغاء الكوكتيل. الطائر دوت من الطيور الجميلة جدا واللي في ناس بتعشقها حرفيا، ومفيش حد ربى طيور زينة الا ويكون ربى طائر الكوكتيل او بغبغاء الكوكتيل. وبيكون في منه الوان جميلة جدا، منها اللاتيني اللي هو بيكون اصفر، او الالبينو بيكون ابيض وعين حمراء، او الحبشي او الرمادي الايزابيل. في طفرات كتير جدا وبتكون فعلا حاجات جميلة، بيكون ليه عرف كده او تاج من الحاجات اللي بتشد النظر ليه ويخلي المربي يقبل على تربية الكوكتيل. اكل الكوكتيل برضو بيكون الفلارس والبلكم، بياكل لب عباد الشمس برضو زيه زي الروز والفيشر وبيحبوا جدا. نقدر نقدم له خضروات وفواكه وقمح منقوع وبيض بالبقسماط من الوجبات بتحبها طيور الكوكتيل واللي بتغذيهم جدا. شكل القفص هيكون اكبر قفص، وده اكبر قفص معانا في القائمه اللي احنا هنتكلم عنها، لان الكوكتيل حجمه كبير فلازم يكون القفص بتاعه كبير، وبالتالي العش اللي بينتج فيه الكوكتيل بيكون برضو عش كبير. مواد التعشيش بتاعه الكوكتيل بتكون نشاره الخشب. صوت الكوكتيل على عكس الروز اللي قلنا ممكن بعض الناس يلاقوا ان صوت الروز او الفيشر مزعج، صوت الكوكتيل بيكون معتدل. الذكر دايما هو اللي بيغرد وبيلحن ليه الانثى، وممكن تسمع الصوت دوت الصبحيه كده وانت لسه هتقوم من النوم تبتدي تسمع صوت الكوكتيل وهو بيغرد. صوته مش مزعج ولكن صوته معتدل. سن التزاوج لطائر الكوكتيل او بغبغاء الكوكتيل من 8 شهور ل 12 شهر بيكون قادر على التزاوج.
طبعا كل ما جوزناه اكبر من كده بيكون افيد للتزاوج وبيكون تزاوج ناجح بدون مشاكل. ده قاعده عامه لاي طير، لان كل ما العصفور كبر كل ما نضجه اكتمل وكل ما يكون قادر على تزاوج ناجح بدون مشاكل، زي تحضير البيض، زي تاكيل الفروخ. بيكون خبره العصفور زادت وبيكون نضجه اكتمل، فبيقدر يعدي المراحل ديت بسلاسه وبنجاح. بالنسبه للنوع ده والنوع اللي قبله في الانتاج مش محتاج مجهود جامد من المربي، خصوصا لو كان مبتدئ في التربيه. المهم اللي انت بتوفر لهم النظافه، تنوع في الغذاء بصفه عامه، وبرده مناعه العصفور دوت قويه زيه زي الروز والفيشر. ورقم 3 معانا هو عصفور الزبرا فينيش. وعصفور الزبرا فينيش من العصافير اللي حجمها بيكون صغير جدا، وفي ناس بتستمتع جدا بتربيه الزبرا، وفي بعض البلدان العربيه بيسموا الزبرا طيور الجنه، وده لصغر حجمها ولجمالها الخلاب. اول ما بتشوف الطير في منه الوان فواتح وفي اورنج وفي بيبقى الوان رميضه اللي هو الرمادي، بيطلق عليه اسم الحبشي، يعني في منه الوان كتير وفي بخد. فالزبرا من العصافير اللي هتشدك، صوتها بيكون هادي. قفص الزبرا بيكون العرض بتاعه اكبر من طوله، لان العصفور دايما سريع الحركه ودايما نشيط في الحركه، فالقفص كل ما كان عريض كل ما كان افضل للزبرا من ان كان طويل. فانت كل ما تحب تدلع طيورك هتجيب له قفص اطول، ده لو عايز تربي طائر الزبرا. طائر الزبرا برضو من الطيور اللي تقدر تربيها جماعي، يعني ممكن تجيب جوز او 2 أو 3 وتحطهم في قفص، طالما في مساحه ممكن تربي زبرا مع بعض، ودي حاجه بتبقى شكلها جميل جدا ممتعه للمربي. عش الزبرا بيكون عباره عن عش خوص صغير وبيتحط جوه القفص، على عكس الانواع التانيه اللي اتكلمنا عنها بيكون عش خشب وبيتركب بره القفص. العش بتاع الزبرا بيتحط جوه القفص. مواد التعشيش بتاعه الزبرا بتكون القش، ودي بنحطها جوه القفص، وهي العصفور هو اللي بياخدها وبيبني بيها العش بتاعه. عيب الطائر دوت مناعته بتكون مناعته ضعيفه نسبيا، ما ينفعش يتعرض لاشعه شمس مباشره او لتيار هواء مباشر، ودايما في الشتاء بيكون اصعب اوقات الزبرا، لان ما بيتحملش درجه الحراره ان تكون منخفضه، وعايز اهتمام وعايز عنايه. تهتم بنظافه العصفور وبنظافه القفص، وتهتم بتقديم الغذاء المناسب للطير، بياكل البلكم وبياكل الخضروات وبياكل الفواكه. رقم 4 معانا وهو البادج او الاسترالي، والعصفور ده واخد شهرة عالمية على مستوى العالم كله، الدنيا كلها عارفاه، وكل مربيين الزينة او مربيين طيور الزينة عارفين البادجي. وده لان عصفور انتاجه غزير وسهل، فاعداده كبيرة، وفي منه طفرات والوان كتيرة جدا جدا جدا. عصفور مناعته قوية، اي مبتدئ في تربية طيور الزينة انا انصح ان هو يربي عصفور الاسترالي. المناعة قوية، بياكل اي حاجة ما عدا اللب، تقدم له فلارس، بلكم، دنيبة، فواكه، خضروات، مستنبت، اي اكل ممكن ياكله طائر الاسترالي. على الرغم من ان في كام اكله كنا عملنا بيهم فيديو بيعتبر سامه لاي نوع طيور، تقدر تبقى تخش تشوف الفيديو ده موجود على القناه، ولكن بصفه عامه الاسترالي هو اقوى مناعه في الطيور اللي احنا اتكلمنا عنها، واكتر طفرات والوان، وفي نفس الوقت عصفور سعره معتدل، يعني سعره مش غالي زي بعض طفرات الروز والكوكتيل، وسعره معتدل اللي انت تقدر تجيب جوز تربيه وممكن ينتج عندك بكل سهوله، لان مش محتاج خبره كبيره. لو انت مبتدئ في تربيه طيور الزينه هيكون ده الاختيار الانسب من وجهه نظري. شكل العش بتاعه بيكون برده خشب وبيتعلق بره القفص. العصفور الاسترالي بيتاقلم مع اي حجم للعش. مواد التعشيش بتاعه الاسترالي بتكون نشاره الخشب. النقطه اللي قلنا هنسيبها لاخر الفيديو هي ليه ما دخلناش الكناري في الفيديو بتاعنا او في القائمه بتاعتنا. على الرغم من ان الكناري عصفور صوته جميل جدا، لكن عصفور الكناري تحديدا بيحتاج عناية خاصة جدا، وبيحتاج خبرة في تربيته، خصوصا لو انت جايبه بهدف الانتاج. العصفور مناعته مش احسن حاجة، وفي نفس الوقت بيحتاج سلوك في التربية معين، فهيكون صعب على المبتدئ ان هو يبدأ بكناري. ده كان اهم الاسباب اللي خلتنا استبعدنا الكناري عن القائمة بتاعتنا. انت جبت عصفور كناري وحطيته في قفص
واهملت فيه هيكون انت ظالم العصفور دوت حرفيا. عشان كده بنقول خلي عصفور الكناري على جنب لحد ما تكتسب الخبره المناسبه من الانواع التانيه اللي اتكلمنا عنها، وبعد كده تبتدي تجيب كناري لو انت حابب. في نهايه الفيديو اتمنى تكون حددت النوع اللي انت ناوي تشتريه او اللي انت هتشتريه. يا ريت تكتب لي في التعليق هتشتري انهي نوع، ويا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه علشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.